بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاولو نطرقو للتصحيح ديال تمرين 3 من السلسلة، ثم تمرين 4، ثم تمرين رقم 5. بالنسبة للتمرين رقم 3 حول استعمال هذه الخاصية دالة أصلية ل بريم إكسبونسيال U هي إكسبونسيال U. ثم في التمرين 4 غادي نحاولو نشوفو بعض التطبيقات ديال حلقة شارل، يعني في هذا التذكير هذا في هذا الرابيل. وبالنسبة للتمرين الخامس والأخير في هذه الحصة غادي نحاولو نتطرقو إلى استعمال المكاملة بالأجزاء أو l'intégration par partie. نبداو إن شاء الله التمرين رقم 3. نبداو بالإكزومبل الأول، تكامل من صفر ناقص 1 ديال إكسبونسيال 6 إكس زائد 1 دي إكس. إذا باش نحسبو هاد التكامل هذا ونفكرو في الاستعمال ديال هاد الخاصية، إذا غادي نحاولو نكتبو الدالة اللي عندنا على هاد الشكل هذا بريم إكسبونسيال. خاصنا نحاولو نخرجو هاد الشكل هذا. باش نكتبو على هاد الشكل هذا دونك اشنو خاصنا نديرو؟ أول حاجة غادي نحسبو لا ديريفي ديال 6 إكس زائد 1. لا ديريفي ديال 6 إكس زائد 1 هي 6. إذا العملية اللي غنديروها هنا غادي نضربو في 1 على 6 ثم في 6، يعني ضربنا في 1. ثم هاد 6 هادي غادي نحاولو نعوضوها ب 6 إكس زائد 1 بريم. بالتالي سيصبح هذا التكامل كيساوي تكامل من صفر ناقص 1 ديال 1 على 6 في 6 إكسبونسيال 6 إكس زائد 1 دي إكس اللي كيساوي 1 على 6 تكامل من صفر ناقص 1 6 إكس زائد 1 بريم إكسبونسيال 6 إكس زائد 1 دي إكس. ودالة أصلية لهاد الدالة هي الإكسبونسيال ديال 6 إكس زائد 1. وبعد التعويض دونك سنحصل على 1 على 6 إكسبونسيال ديال ناقص 5 ناقص أو. في المثال الثاني عندنا تكامل من 1 على 2 لواحد ديال 5 زائد إكسبونسيال 1 على إكس على إكس أس 2. دونك غادي نحاول نكتبو أولا الدالة على شكل مجموع، دونك هي تكامل من 1 على 2 لواحد ديال 5 على إكس أس 2 زائد إكسبونسيال 1 على إكس على إكس أس 2 دي إكس. ثم غادي نشوفو أول حاجة غادي نحسبو المشتقة ديال 1 على إكس. كنلاحظو أن المشتقة ديال 1 على إكس هي ناقص 1 على إكس أس 2. إذا هاد التكامل غيساوي تكامل 1 على 2 لواحد ديال 5 على إكس أس 2 ناقص 1 على إكس بريم في إكسبونسيال 1 على إكس دي إكس، لأن هاد العدد هذا كيساوي 1 على إكس أس 2 في إكسبونسيال 1 على إكس. ثم في الأخير دونك غادي نحاول نحددو دالة أصلية لكل دالة. 5 على إكس أس 2 هي ناقص 5 على إكس، ثم ديال 1 على إكس بريم إكسبونسيال 1 على إكس هي إكسبونسيال 1 على إكس. وبعد التعويض دونك سنحصل على ناقص 5 ناقص أو ناقص 10 ناقص أو أس 2 تساوي 5 ناقص أو زائد أو أس 2. بالنسبة للمثال 3 تكامل من صفر لn ديال 2 ديال إكسبونسيال 3 إكس زائد 1 على إكسبونسيال 4 إكس دي إكس.
نحاول عاوتاني نكتبو على شكل مجموع. أولا هاد الشكل هذا تكامل صفر ألين ديال جوج هي إكسبونونسيال 3 على إكسبونونسيال 4 زائد واحد على إكسبونونسيال 4 دي دونك بعد التبسيط ديال هاد الخارج سنحصل على إكسبونونسيال ناقص زائد إكسبونونسيال ناقص 4 دونك هاد التكامل هذا من صفر ألين جوج ديال إكسبونونسيال ناقص زائد إكسبونونسيال ناقص 4 مشتقة ديال ناقص هي ناقص واحد. دونك يمكن لينا نكتبو هذا على هاد الشكل هذا ناقص بريم في إكسبونونسيال ناقص ثم ناقص 4 المشتقة ديالها هي ناقص 4. دونك يمكن لينا نكتبو إكسبونونسيال ناقص 4 على هاد الشكل هذا ناقص واحد على 4 في المشتقة ديال ناقص 4 إكسبونونسيال ناقص 4 دي ودالة أصلية لهاد الدالة هي ناقص إكسبونونسيال ناقص ودالة أصلية لهاد الدالة هي ناقص واحد على 4 إكسبونونسيال ديال ناقص 4 دونك بهذا الطريق سنحصل على ناقص إكسبونونسيال ديال ناقص ألين ديال جوج ناقص واحد على 4 إكسبونونسيال ديال ناقص 4 ألين جوج ناقص بين قوسين إكسبونونسيال صفر ناقص واحد على 4 إكسبونونسيال زيرو. إكسبونونسيال ناقص ألين جوج هي واحد على إكسبونونسيال ألين جوج وإكسبونونسيال ألين جوج هي جوج. دونك هذا غيساوي ناقص واحد على جوج ثم هاد العدد هذا كيساوي إكسبونونسيال ألين جوج لكل أس ناقص 4 أولا إكسبونونسيال ناقص ألين جوج لكل أس 4 اللي هي واحد على جوج أس 4 ثم زائد واحد زائد واحد على 4 اللي كتساوي في الأخير دونك 47 على 64. بالنسبة للمثال 5 والأخير دونك كنلاحظو أن المشتقة ديال السينوس هي الكوسينوس. دونك التكامل ناقص بي على 6 بي على 4 ديال كوس إكسبونونسيال سينوس دي وتكامل من ناقص بي على 6 بي على 4 ديال سينوس بريم إكسبونونسيال سينوس دي سينوس بريم هي كوسينوس ديال ودالة أصلية لهاد الدالة هي لإكسبونونسيال ديال سينوس وبعد التعويض دونك سنحصل على إكسبونونسيال سينوس بي على 4 اللي هو إكسبونونسيال جذر جوج على جوج ثم ناقص إكسبونونسيال ديال سينوس ناقص بي على 6 اللي هي إكسبونونسيال ناقص واحد على جوج. عفوا دونك باقي واحد المثال 6 تكامل من واحد إلى 4 ديال إكسبونونسيال واحد ناقص جذر على جذر دي أول حاجة غادي نحاولو نحسبو واحد ناقص جذر لاحظو معايا دونك مشتقة ديال واحد ناقص جذر هي ناقص واحد على جوج جذر وحنا التكامل كيساوي دونك التكامل واحد على 4 ديال واحد على جذر إكسبونونسيال واحد ناقص جذر هنا عندنا واحد على جذر دونك واحد على جذر شحال كيساوي ناقص جوج ناقص واحد على جوج جذر وناقص واحد على جوج جذر هي واحد ناقص جذر بريم. إذا هاد التكامل غيساوي التكامل من واحد لأربعة ديال ناقص جوج عامل واحد ناقص جذر بريم في إكسبونونسيال واحد ناقص جذر دي
دونك يمكن نخرجو هاد ناقص جوج على هاد الشكل هذا. ناقص جوج هو ليكسبونونسيال ديال واحد ناقص جذر إكس. إكسبونونسيال واحد ناقص جذر إكس هي دالة أصلية لدالة واحد ناقص جذر إكس بريم إكسبونونسيال واحد ناقص جذر إكس. وبعد التعويض سنحصل على ناقص اثنان عامل إكسبونونسيال ناقص ثلاثة ناقص إكسبونونسيال زيرو اللي هي ناقص جوج عامل إكسبونونسيال ناقص ثلاثة ناقص واحد. سنمر الآن إلى بعض التطبيقات ديال علاقة شال من خلال التمرين رقم 4. La relation de Chasles. Voilà donc la relation de Chasles. Donc c'est quoi? Donc c'est donc علاقة شال هي العلاقة التالية: تكامل ال B ديال f de x dx كتساوي تكامل ال C f de x dx زائد تكامل C B f de x dx. دونك إمتى كنستعملو غالبا هاد علاقة شال؟ وعندنا القيمة المطلقة اللي كنضطرو فيها لدراسة الإشارة لإزالة القيمة المطلقة لتسهيل حساب التكامل. دونك غنبداو بالتمرين أو السؤال الأول: تكامل من واحد لثلاثة ديال القيمة المطلقة لإكس أس اثنان ناقص جوج إكس دي إكس. باش نحسب هاد التكامل ضروري خاصني نحيد القيمة المطلقة. باش نحيدوها دونك خاصني ندرس الإشارة ديال إكس أس اثنان ناقص جوج إكس. دونك إكس أس اثنان ناقص جوج إكس بطبيعة الحال كتنعدم بصفر وجوج، بين جذرين إشارة سالبة، خارج جذرين إشارة موجبة. إذن في المجال واحد كاين هنا، واحد جوج الإشارة ديالها سالبة، وجوج ثلاثة كاين هنا إشارة موجبة. إذن غادي نلاحظو أن غادي نستعملو علاقة شال في اثنان باش يمكن لينا نحيدو القيمة المطلقة على الشكل التالي: تكامل واحد لثلاثة ديال القيمة المطلقة ديال إكس أس اثنان ناقص جوج إكس دي إكس، وتكامل واحد جوج ديال ناقص بين قوسين إكس أس اثنان ناقص جوج إكس دي إكس زائد تكامل من جوج لثلاثة ديال إكس أس اثنان ناقص جوج إكس دي إكس. هنا علاش درنا ناقص بين قوسين إكس أس اثنان ناقص جوج إكس؟ لأن قلنا القيمة المطلقة عفوا إكس أس اثنان ناقص جوج إكس سالب في هذا المجال، في المجال واحد جوج. إذا القيمة المطلقة ديال إكس أس اثنان ناقص جوج إكس هي ناقص بين قوسين إكس أس اثنان ناقص جوج إكس. ثم في هذا المجال جوج ثلاثة الإشارة ديالها موجبة، إذا القيمة المطلقة ديال إكس أس اثنان ناقص جوج إكس هي العدد نفسه. ودالة أصلية دونك ديال هاد الدالة هنا دونك كاين ناقص بين قوسين واحد على ثلاثة إكس أس ثلاثة ناقص إكس أس اثنان. نفس الشيء دونك بالنسبة للتكامل الثاني، الدالة الأصلية ديال إكس أس اثنان ناقص جوج إكس هي واحد على ثلاثة إكس أس ثلاثة ناقص إكس أس اثنان. وبالنسبة للكالكول راه يمكن لكم ديروه فقط باستعمال الآلة الحاسبة. الأخير دونك سنحصل على اثنان، يمكن لكم التحقق من بعد من هذه القيمة. السؤال رقم 5: عندنا تكامل من صفر إلى اثنان ديال واحد ناقص القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد لكل أس ثلاثة. دونك هنا ثلاثة عدد فاضي، مما يستدعي دونك دراسة الإشارة ديال إكس ناقص واحد باش نحيدو القيمة المطلقة. دونك إكس ناقص واحد كتنعدم في واحد، في المجال ناقص ما لا نهاية واحد إشارة سالبة، في واحد بلس لانفيني إشارة موجبة. إذن تكامل من صفر جوج يساوي تكامل من صفر لواحد ديال واحد زائد القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد لكل أس ثلاثة دي إكس زائد تكامل واحد ثلاثة ديال واحد ناقص إكس ناقص واحد لكل أس ثلاثة دي إكس. علاش هنا درنا زائد؟
لأن القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد هي ناقص بين قوسين إكس ناقص واحد، مع هاد ناقص غتولي هنا زائد. أما بالنسبة لهنا إكس ناقص واحد راه موجب، القيمة المطلقة ديالو هي إكس ناقص واحد، دونك هنا يولي ناقص هنا إكس ناقص واحد الكل أس 3. ثم هاد التكامل هذا يساوي التكامل من صفر، التكامل الأول تكامل من صفر لواحد ديال واحد زائد إكس ناقص واحد بريم فوا إكس ناقص واحد أس 3 دي إكس. إكس ناقص واحد بريم، علاش؟ لأنها هي واحد، زائد تكامل من واحد لثلاثة ديال واحد ناقص إكس ناقص واحد بريم فوا إكس ناقص واحد أس 3 دي إكس. ودالة أصلية دونك ديال واحد هي إكس، ديال إكس ناقص واحد بريم إكس ناقص واحد أس 3 هي واحد على 4 إكس ناقص واحد الكل أس 4. نفس الشيء بالنسبة للحالة الثانية التكامل الثاني، وبعد التعويض دونك سنحصل على 27 على 4. كليكم تحققوا من هذا الكالكول باستعمال الآلة الحاسبة ولا تعاودوا تحسبوا. Et donc, dans l'exercice 5, nous allons voir donc la méthode de calcul d'intégrale. Donc, c'est l'une parmi plusieurs méthodes qui existent pour calculer une intégrale d'une fonction sur un segment AB. Donc, خاصية ديال مكاملة بالأجزاء، la propriété ou la proposition ديال l'intégration par partie في هذه المتساوية. دونك عندنا تكامل A ل B ديال U بريم دو إكس في دو إكس دي إكس كتساوي دونك أنا U دو إكس فوا في دو إكس من A ل B ناقص تكامل من A ل B في U دو إكس في بريم دو إكس دي إكس. إذا من خلال التمارين السابقة تطرقنا إلى حساب ديال التكاملات أو التكامل بالاستعمال المباشر للدوال الأصلية ولا l'utilisation directe du primitif، ولكن ماشي دائما كيسهل علينا نحددو دالة أصلية لواحد دالة عددية، يعني ما يستدعي إلى استعمال طرق أخرى في حساب التكامل. بين هاد الطرق كما قلت l'intégration par partie. علاش كيفاش كنوظفو هاد الخاصية؟ إذا كنحاولو أولا نكتبو الدالة اللي عندنا على شكل جداء دالتين، وحدة دونك كناخدوها مشتقة والثانية كناخدوها دالة بحال هاد الشكل كنسميوها إي بريم، الثانية كنسميوها في دو إكس. ولكن دائما خاص يكون عندنا حسن الاختيار، لأن هاد التكامل من A ل B ديال U دو إكس في بريم دو إكس دي إكس خاص يكون plus simple à calculer que le premier intégral، ما يكونش difficile، يكون plus simple à calculer. وحتى الاختيار ديال الدالة اللي عندنا اللي كنعطيوها إي بريم خص تكون هي الدالة اللي كيكون سهل باش نحددو الدالة ديالها، باش تكون plus simple باش pour déterminer sa primitive. نبداو إن شاء الله دونك بالنسبة لتمرين 5. حاولوا غير تلاحظوا معايا، من بعد غادي نحاولوا نشوفوا في أمثلة أخرى يعني طريقة الاشتغال بالمكاملة بالأجزاء، نحاولوا نشوفوا كيفاش كنستعملوها أولا. دونك عندنا تكامل من صفر بي على 4 ديال إكس على كوسينوس سيتان إكس دي إكس كيساوي تكامل من صفر بي على 4 ديال واحد على كوسينوس سيتان إكس فوا إكس
دي إكس. دونك حاولنا كتبنا هاد الدالة هادي على شكل جدع. دونك كنلاحظو أن هاد وحدة لا كوسينوس يعني إكس هي الدالة المشتقة ديال طونجونت إكس. دونك غادي نحاولو نوضعو. دونك on pose U' de x égale 1 sur cosinus au carré de x et v de x égale x. دونك شنو خاصنا نديرو هنا؟ خاصنا نحددو دونك U de x و v' de x. Donc U de x c'est tangente x et v' de x c'est 1. Et en utilisant l'intégration par partie, donc نحاولو نلقاو دونك هاد الشكل هذا تكامل صفر بي على 4 إكس على كوسينوس سيتان إكس دي إكس. هنا U de x fois V de x يعني x tangente de x ثم ناقص تكامل صفر بي على 4 ديال U de x fois V' de x دي x. U de x هي tangente x V' de x هي واحد. دونك بعد التعويض سنحصل على ما يلي. هنا إكس طونجونت إكس مساوي بي على 4 ناقص تكامل صفر بي على 4 ديال طونجونت إكس دي إكس. هذا كيساوي دونك بعد التعويض بي على 4 طونجونت بي على 4 ناقص صفر فوا طونجونت صفر. صفر فوا طونجونت صفر هي زيرو. دونك كيبقى لينا بي على 4 طونجونت بي على 4 ناقص تكامل صفر بي على 4 سينوس إكس على كوسينوس إكس دي إكس. وهنا طونجونت إكس والسينوس هي كوسينوس بريم. سنحصل على بي على 4 طونجونت بي على 4 هي واحد بي على 4 ناقص تكامل صفر بي على 4 ناقص كوسينوس بريم على كوس إكس دي إكس كتساوي بي على 4 ناقص ال ان ديال القيمة المطلقة ديال كوس إكس من زيرو لبي على 4. دونك بي على 4 زائد ال ان ديال جذر جوج على جوج ناقص ال ان ديال واحد سنحصل في الأخير على بي على 4 ناقص ال ان دو راسين دو دو سور دو. بالنسبة للمثال الثاني أن تكامل صفر بي على 4 ديال جوج إكس زائد واحد فوا واحد زائد طونجونت أس ثاني إكس دي إكس. On pose donc U' de x هي واحد زائد طونجونت أو كاري دو إكس V de x هي 2x plus 1. Donc U de x هي طونجونت x V' de x هي جوج. واحد زائد طونجونت أس اثنان ديال إكس كتساوي واحد على كوسينوس أس اثنان ديال إكس. هادي دالة مشتقة الدالة المشتقة ديال طونجونت إكس. دونك تكامل صفر بي على 4 ديال جوج إكس زائد واحد فوا واحد زائد طونجونت أس اثنان ديال إكس. هنا شنو تيكون عندنا U de x فوا V de x يعني جوج إكس زائد واحد فوا طونجونت ديال إكس هي ثم ناقص هنا تكامل صفر بي على 4 ديال U de x فوا V' de x يعني ديال جوج فوا طونجونت ديال إكس دي إكس. هاد التكامل هذا غيساوي جوج بي على 4 زائد واحد ناقص جوج دالة أصلية لهاد الدالة طونجونت إكس. هنا غنستعمل الخطانية ديال التكامل. دونك ناقص جوج تكامل صفر بي على 4 ديال طونجونت إكس دي إكس. إلا رجعنا للمثال السابق طونجونت إكس دالة أصلية ديالها كما كنلاحظو هنا هي ناقص ال ان ديال القيمة المطلقة ديال كوسينوس إكس. دونك هنا غادي يكون واحد كاين ديجا ناقص. دونك هنا خصها تكون زائد هنا. دونك هنا خاص تكون هنا زائد ياك. علاش خاص تكون زائد؟ لأن ديجا هنا كاينة تكون واحد ناقص
طونجونت إكس الدالة الأصلية ديالها هي ناقص ال إن ديال القيمة المطلقة ديال كوس إكس. نحاولو ترجعو للمثال السابق. بحال هنا دونك هنا كاين ناقص، لاحظو معايا، دونك ناقص ال إن ديال القيمة المطلقة ديال كوسينوس إكس. تحاولو تعاودو تصححو حتى هاد الكالكول هنا. دونك بي على جوج زائد واحد بغينا تكون زائد جوج ال إن ديال راسين دو سور دو. التكامل التالي تكامل صفر بي على ثلاثة ديال ثلاثة إكس ناقص ربعة كوس إكس دي إكس. بريم هي كوسينوس إكس في دو إكس هي ثلاثة إكس ناقص ربعة. دونك U de x est égal à sinus x, v' de x c'est 3. دونك هاد التكامل تيساوي تكامل صفر بي على ربعة ديال ثلاثة إكس ناقص ربعة كوس إكس. هنا تولي U de x fois v de x هي ثلاثة إكس ناقص ربعة سينوس إكس. هنا ناقص تكامل صفر بي على ثلاثة ديال U de x v' de x يعني ثلاثة سينوس إكس دي إكس. هذا بعد التعويض. هاد التكامل هذا يساوي بي ناقص ربعة في جذر ثلاثة على جوج، وهنا تولي ناقص الدالة الأصلية ديال ثلاثة سينوس إكس هي ناقص ثلاثة كوس إكس، نقسم على نقيس تعطينا زائد هنا. دونك هاد العدد غيساوي ثلاثة على جوج ناقص ثلاثة. في الأخير غادي نحصلو على بي ناقص ربعة في جذر ثلاثة على جوج ناقص ثلاثة على جوج. بالنسبة للمثال أربعة غادي نحاولو نوضعو U بريم دو إكس هي واحد زائد إكسبونونسيال إكس، في دو إكس كتساوي لن ديال إكس زائد إكسبونونسيال إكس. إذن U دو إكس هي إكس زائد إكسبونونسيال إكس، ثم في بريم دو إكس هنا عندنا لن ديال إكس زائد إكسبونونسيال إكس. دونك المشتقة ديالها ردو البال هي إكس زائد إكسبونونسيال إكس بريم على إكس زائد إكسبونونسيال إكس اللي هي واحد زائد إكسبونونسيال إكس على إكس زائد إكسبونونسيال إكس. إذا التكامل من صفر لواحد ديال واحد زائد إكسبونونسيال إكس لن ديال واحد زائد إكسبونونسيال إكس دي إكس غيساوي، هنا قلنا إي دو إكس في دو إكس يعني إكس زائد إكسبونونسيال إكس فوا لن ديال إكس زائد إكسبونونسيال إكس ناقص تكامل من صفر لواحد ديال إكس زائد إكسبونونسيال إكس فوا واحد زائد إكسبونونسيال إكس على إكس زائد إكسبونونسيال إكس، ثم سنختزل بإكسبونونسيال إكس زائد إكس هنا. وهاد التكامل هذا غيساوي واحد زائد أو فوا لن ديال واحد زائد أو ناقص دونك تكامل من صفر لواحد ديال واحد زائد إكسبونونسيال ديال إكس دي إكس. والدالة الأصلية ديال هاد الدالة هي إكس زائد إكسبونونسيال إكس. دونك هاد التكامل يساوي واحد زائد أو لن ديال واحد زائد أو ناقص بين قوسين واحد زائد أو ناقص واحد، يعني في الأخير يساوي واحد زائد أو لن ديال واحد زائد أو ناقص أو. ثم بالنسبة للسؤال خمسة عندنا تكامل من صفر بي على جوج تي أس اثنان كوسينوس ديال تي دي تي. دونك في الأمثلة السابقة دونك استعملنا المكاملة بالأجزاء مرة واحدة، وهذا لا يعني أن عند الاستعمال ديال المكاملة بالأجزاء سنستعملها فقط مرة واحدة باش نحسب واحد التكامل. نقدر نستعملها مرة أو مرتين أو 3 مرات إلى غير ذلك. دونك نشوفها من خلال هذا المثال. دونك غادي نحاولو نوضعو
U de t هي t أس 2 V prime de t هي cosinus de t. Donc U prime de t هي جوج t V de t هي sinus de t. Donc l'intégrale de 0 à pi sur 2 de t carré cosinus de t dt est égale, donc ici on a donc U de t fois V de t, donc c'est t carré sinus de t de 0 à pi sur 2 moins l'intégrale de 0 à pi sur 2 de U prime de t fois V de t. On a de t sinus de t dt. Donc ça donne p sur 2 moins 2 fois l'intégrale de 0 à pi sur 2 ديال جوج t sinus de t. هنا خرجنا بجوج moins جوج donc fois l'intégrale de 0 à pi sur 2 ديال t sinus de t dt. ولكن هاد الانتجرال هذا باش نحسبو donc خاصني ندير une intégration par partie pour la deuxième fois. Donc فاش كنسمعو مثلا calculer cette intégrale en utilisant l'intégration par partie deux fois، هادشي اللي كنقصدو به. يعني هاد التكامل مثلا الثاني الأول اللي كنحصل عليه باش نحسبو خاصني ندير l'intégration par partie. دونك غادي نحاولو نحسبو، دونك غادي نديرو نفس العملية on pose U de t égale à t et V prime de t égale sinus de t. Donc U prime de t هي واحد و V de t هي ناقص cosinus de t. إذا هاد التكامل هذا نصفر ب على جوج t sinus de t. هنا عندنا U de t fois V de t اللي هي t fois normalement هنا moins t fois cos de t. كاين ان سين موان je crois. كاين ان سين موان ici. moins t cos de t. C'est ça. Donc ناقص، donc هنا التكامل صفر ب على جوج ديال ناقص كوسينوس دو تي دي تي. هذا عطينا زيرو لأن كوس بي سور دو ديال هذا يعطينا زيرو. زيرو فوا كوس دو زيرو سي زيرو زائد دونك هذه دالة أصلية ديالها هي السينوس ناقص مع ناقص هي زائد لا لينياريزاسيون ديال الانتيغرال، عفوا لا لينياريتي ديال الانتيغرال، الخطانية ديال الانتيغرال، هاد موان مع موان عطينا بلوس و دالة أصلية ديال كوس هي سينوس. بعد الكالكول دونك غادي نلقاو هذا كيساوي واحد لأن السينوس بي على جوج هي واحد و السينوس ديال زيرو سي زيرو. ومن بعد كنجيو لهنا كنعوضو دونك لانتيغرال دو زيرو à pi sur 2 de t carré cos de t dt هي pi sur 2 moins 2 fois 1 donc ça donne pi sur 2 moins 2. دونك باقي لنا المثال رقم 6. تكامل من صفر لواحد ديال جوج إكس ln ديال واحد زائد إكس كاري دي إكس. On pose U' de x égale 2x et V de x égale ln ديال واحد زائد إكس أس 2. Donc U de x هي x carré V prime ردو البال دونك أنا راه ln ديال 1 plus x carré لا ديريفي ديالها هي 1 plus x carré بريم على 1 plus x carré اللي هي جوج إكس على واحد زائد إكس كاري. دونك الاستعمال ديال المكاملة بالأجزاء. إذا هاد التكامل من صفر لواحد ديال جوج إكس ln ديال واحد زائد إكس كاري دي إكس كتساوي دونك هنا كاينة U de x V de x يعني إكس كاري فوا ln ديال 1 plus إكس كاري ناقص هنا التكامل من صفر لواحد ديال U de x V prime de x يعني إكس كاري فوا 2x على واحد زائد x كاري. x كاري فوا 2x هي جوج إكس أس 3 على واحد زائد x كاري دي إكس.
استعمال الخطانية ديال التكامل. هنا غادي نخرجو هاد الجوج هنا بهاد الشكل هذا، لأن ناقص جوج، دونك هذا بعد التعويض غيكون هو ألين ديال جوج. دونك وهاد التكامل باش نحسبوه، دونك غادي نحاولو هنا نزيدو إكس ونقصو إكس، دونك يساوي التكامل عفوا تيساوي ألين ديال جوج ناقص جوج هو التكامل ديال صفر من صفر لواحد ديال إكس على بويسونس تروا بلس إكس موا إكس، هذا واحد زائد إكس كاري دي إكس. من بعد دونك غادي نحاول نكتبو على شكل مجموع، وهنا غادي نعملو بإكس، دونك تعطينا دونك ألين ديال جوج ناقص جوج هو تكامل صفر لواحد ديال إكس عامل لإكس كاري زائد واحد على واحد زائد إكس كاري ناقص إكس على واحد زائد إكس كاري دي إكس، اللي هي دونك اللي كيساوي دونك ألين ديال جوج ناقص جوج هو تكامل صفر لواحد ديال إكس، غتبقى إكس غنختزلو إكس كاري زائد واحد تبقى إكس. هنا المشتقة ديال واحد زائد إكس كاري هي دوز إكس، دونك غادي نضربو في واحد على جوج في جوج على الشكل هذا، ثم من بعد سنحصل على ألين ديال جوج ناقص جوج تكامل صفر لواحد دي إكس ناقص واحد على جوج فوا واحد زائد إكس كاري بريم على واحد زائد إكس كاري، لأن هذا كيساوي جوج إكس، واحد زائد إكس كاري بريم هي جوج إكس. بالتالي سنحصل على دالة أصلية ولا دالة الان ديال جوج ناقص جوج، دونك دالة أصلية لإكس هي واحد على جوج إكس كاري ناقص واحد على جوج فوا الان ديال القيمة المطلقة ديال واحد زائد إكس كاري. وهنا فقط نشرنا هنا بجوج اختزلنا دونك مع واحد على جوج، و ابخي لي كالكول دونك غادي نحصلو في الأخير على دو الين دو دو موان ان. ثم بالنسبة للمثال الأخير عندنا تكامل صفر ألين ديال ثلاثة ديال إكسبونسيال جوج إكس على واحد زائد إكسبونسيال إكس الكل أس اثنان. باش نستعمل المكاملة بالأجزاء كما قلنا لا بد خاصني نكتب الدالة على شكل جداء دالتين، دونك أنا غادي نلاحظو هاد الملاحظة غادي نحاول نكتبو هاد الدالة على هاد الشكل هذا، إكسبونسيال جوج إكس هي إكسبونسيال إكس فوا إكسبونسيال إكس، هذا التكامل كيساوي تكامل صفر ألين ثلاثة ديال إكسبونسيال إكس على واحد زائد إكسبونسيال إكس الكل أس اثنان في إكسبونسيال إكس. غادي نبوز دونك يو بريم دو إكس هي إكسبونسيال إكس على واحد زائد إكسبونسيال إكس الكل أس اثنان، و في دو إكس هي إكسبونسيال إكس. إذا يو دو إكس هي ناقص واحد على واحد زائد إكسبونسيال إكس، هذه حقاش هذه هي المشتقة ديال ناقص واحد على واحد زائد إكسبونسيال إكس، و في بريم دو إكس هي إكسبونسيال إكس. دونك هاد التكامل دونك غادي يساوي هنا غتولي إي دو إكس في دو إكس، يعني إكسبونسيال إكس فوا ناقص واحد على واحد زائد إكسبونسيال إكس، لا تعطينا ناقص إكسبونسيال إكس على واحد زائد إكسبونسيال إكس، نزيرو الألين ديال ثلاثة ناقص تكامل من صفر لألين ثلاثة ديال ناقص إكسبونسيال إكس على واحد زائد إكسبونسيال إكس دي إكس، كيساوي دونك هذا غيعطينا ناقص ثلاثة على ربعة زائد واحد على جوج بعد التعويض، يمكن لكم تأكدوا من هاد القيم، ثم هنا ناقص مع ناقص غتعطينا زائد هي، و إكسبونسيال إكس اللي غتبقى هي واحد زائد إكسبونسيال إكس بريم، هي المشتقة ديال هاد الدالة. إذا هاد التكامل يساوي دونك ناقص ثلاثة على ربعة زائد واحد على جوج هي ناقص واحد على ربعة، ودالة أصلية ديال واحد زائد إكسبونسيال إكس بريم على واحد زائد إكسبونسيال إكس هي الان ديال القيمة المطلقة ديال إكسبونسيال إكس زائد واحد، وبعد الكالكول غادي نحصلو على ناقص واحد على ربعة زائد الان ديال ربعة ناقص الان ديال جوج. وشكرا لكم على حسن انتباهكم، ونتمنى أنكم
تنشروا هذا الفيديو باش تعمل فائدة في صفوف جميع التلاميذ إن شاء الله. وأتأسف على رداءة الصوت ولا في بعض الأحيان لضعف الإمكانيات. وشكرا لكم من جديد.